بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. قلنا في الدرس السابق في مقام الإشكال على المشهور وعلى المحقق التفتازاني أنه إن كان مرادكم من الخصوصية هي الخصوصية الذهنية أي اللحاظ الذهني، فلا شك ولا شبهة أن هذا اللحاظ سيكون جزئيا وليس كليا، ولكن نورد عليكم 4 إيرادات. الإيراد الأول والثاني والثالث مر بيانهما في الدرس السابق. أما الإيراد الرابع فنقول: قلتم بأن المعنى الحرفي قد أخذ فيه خصوصية اللحاظ، لوحظ بما هو آلة لغيره، فنجيب جوابا نقضيا فنقول: من أين جئتم بهذا الاشتراط والتقييد وهي خصوصية اللحاظ؟ من أين جئتم بها؟ من أين أخذتموها؟ ما هو منشأها؟ قلنا بالدرس السابق أخذوها من تعريف النحويين للحرف، حيث قال النحويون: الحرف ما دل على معنى في غيره، ولا يكون المعنى حرفيا إلا إذا لوحظ آلة لغيره. فأخذ النحويون قيد اللحاظ في تعريف الحرف، ولذلك اشترط المشهور والتفتازاني قيد اللحاظ في المعنى الحرفي. نقول: إن كان هذا هو المنشأ يرد عليكم أن النحويين أخذوا ذلك اللحاظ أيضا في المعنى الاسمي، مو فقط في المعنى الحرفي، حيث قالوا: الاسم ما دل على معنى في نفسه، ولا يكون المعنى اسميا إلا إذا لوحظ لحاظا استقلاليا. فخصوصية اللحاظ إن أدخلتموها في المعنى الحرفي فلا بد أن تدخلوها أيضا في المعنى الاسمي، لأن النحويين ذكروا اللحاظ في تعريف الحرف وذكروا أيضا في تعريف الاسم، فيلزم حينئذ أن تكون خصوصية اللحاظ كما هي دخيلة المعنى الحرفي كذلك ستكون دخيلة في المعنى الاسمي، لأن المنشأ واحد. قد تقول: ما هي المشكلة؟ فلتكن دخيلة في المعنى الاسمي. نقول: لو كانت خصوصية اللحاظ دخيلة في المعنى الاسمي، والإنسان مثلا هو الحيوان الناطق الملحوظ، فاللحاظ كما قلنا اللحاظ يحول المعنى علما إلى جزء،
يعني أنه لا يوجد لدينا وضع عام وموضوع له عام حتى في أسماء الأجناس. أسماء الأجناس وإن كانت أسماء عامة لكن معانيها ما هي ملحوظة باللحاظ الاستقلالي، وإذا لوحظت صارت جزئية، فهي موضوع لمعان جزئية، ولا يوجد لدينا حينئذ وضع عام وموضوع له عام أبدا. ألخص في الإشكال النقضي: لو أخذتم خصوصية اللحاظ في المعنى الحرفي من تعريف النحويين للحرف فلازم ذلك أن تدخلوا خصوصية اللحاظ في المعنى الاسمي، وإذا أدخلت خصوصية اللحاظ في المعنى الاسمي تحول المعنى الاسمي إلى معنى جزئي حتى في أسماء الأجناس، وحينئذ لا يوجد لدينا وضع عام وموضوع له عام، وهذا باطل لا يمكن الالتزام به. وبما أنكم بعدنا نتكلم يوم والمشهور والتفهم، وبما أنكم تقولون خصوصية اللحاظ الاستقلالي في الأسماء لا تؤثر على كونها كلية وعامة، ولا تؤدي إلى صيرورة الموضوع له خاصا وجزئيا، فكل ما تذكرونه من دليل وجواب في المعاني الاسمية نحن نذكره أيضا في المعاني الحرفية، حالهما واحد، إما أن تقولوا نأخذ اللحاظ فيهما معا فيتحولان إلى شنو؟ إلى معاني جزئية، وإما أن تقولوا لا نأخذ اللحاظ فيهما معا فيكون المعنى الحرفي كليا كما يكون المعنى الاسمي. اختاروا واحدة، والتفصيل باطل وتحكم ولا دليل عليه. هذا هو جوابنا الرابع. قال أو إشكالنا الرابع على رأيهم، قال هذا الإشكال الرابع، مع أنه ليس أنه ضمير الشأن ليس لحاظ المعنى حالة لغيره. يعني شنو حالة لغيره؟ يعني لحاظا آليا في الحروف إلا كلحاظه لحاظ المعنى في نفسه. يعني شنو في نفسه؟ مستقلا في الأسماء. أعيد لك العبارة، نحذف بعض الزوائد. شو نقول لحاظ المعنى حالة لغيره في الحروف هو كلحاظه في نفسه مستقلا في الأسماء، فإن كان يؤدي إلى الجزئية فلا بد أن يؤدي إلى الجزئية في الأسماء أيضا. وكما لا يكون هذا اللحاظ اللحاظ الاستقلالي، وكما لا يكون هذا اللحاظ الاستقلالي في الأسماء معتبرا في المستعمل فيه والموضوع له فيها. وين يعني فيها؟ في الأسماء. يعني هذا اللحاظ ليس معتبرا في الأسماء. اللحاظ الاستقلالي أنتم تقولون ليس معتبرا في الأسماء لا في المستعمل فيه ولا في الموضوع له، فهكذا قولوا في الحروف اللحاظ ليس معتبرا لا في المعنى الموضوع له ولا المعنى المستعمل فيه. لماذا تفرقون بين الأسماء والحروف؟ أعيد لك تطبيق هذا السطر. وكما لا يكون هذا اللحاظ لحاظ الاستقلالي في الأسماء
معتبرا، يعني لا يكون معتبرا في المستعمل فيها، يعني في الأسماء. كذلك ذاك اللحاظ، يا لحاظ اللحاظ في غيره، يعني اللحاظ الآلي في الحروف أيضا لا يكون دخيلا ومعتبرا في المستعمل فيه والموضوع له، كما لا يخفى. شنو وجه المقارنة بيناتهم؟ لأن خصوصية اللحاظ أخذ من واحد، اللي هو شنو الواحد؟ وهو علماء النحو. وعلماء النحو أدخلوا هذه الخصوصية اللحاظ، أدخلوها في المعنى الاسمي وأدخلوها في المعنى الحرفي. فأنتم مخيرون إما أن تدخلوا هذه الخصوصية في كليهما، يعني وين في كليهما؟ في المستعمل فيه في الأسماء والمستعمل فيه في الحروف، فيلزم أن يكون المستعمل فيه في الأسماء شنو؟ جزئيا كما هو في الحروف، وهذا ما لا نلتزم به. وإما أن تلغوها شنو؟ منهما معا، يعني تلغوا اللحاظ الاستقلالي من الأسماء وتلغوا اللحاظ الآلي شنو؟ من الحروف، يعني تلغون دخالته في المعنى المستعمل فيه. إذا ألغينا هذه الخصوصية ايش راح يصير؟ سيكون المعنى الحرفي جزئيا أم كليا؟ سيكون كليا كالأسماء، وهو المطلوب. نحن نريد أن نثبت، الأخوند الخراساني يريد أن يثبت أن المعنى الحرفي كلي كالمعنى الاسمي. فنقول إذا ألغينا خصوصية اللحاظ من المعاني الاسمية فلنلغها من المعاني الحرفية، وإذا ألغينا خصوصية اللحاظ من المعاني الحرفية فتكون كلية وليست جزئية، فتكون كلمة من الموضوعة ليس للابتداء الملحوظ وإنما للابتداء الكلي. وهذا ما يتوصل إليه الآخون الخراساني قدس سره. لذلك يقول وبالجملة بعد أن أشكلنا على رأي المشهور ورأي المحقق التفتازاني ب4 إشكالات، يتبين أن الرأي الصحيح هو نظرية الآخون الخراساني، وهي أن الحروف موضوعة لمعان كلية وتستعمل أيضا في معان كلية، فكلمة الابتداء موضوعة لمفهوم الابتداء الكلي، وهكذا كلمة من أيضا موضوع علم، أيضا موضوع للابتداء الكلي وليس الابتداء الملحوظ، لأن اللحاظ قد أخرجناه من المعنى الموضوع له أو المعنى المستعمل فيه كما أخرجناه في الأسماء. إذن الأسماء والحروف، كلمة الابتداء وكلمة من، كلمة الظرفية وكلمة في، كلها موضوعة لمعان واحدة كلية، لا أن الأسماء موضوعة لمعان كلية والحروف موضوعة لمعان خاصة أو مستعملة في معان خاصة. لا، الوضع في الحروف عام والموضوع له عام والمستعمل فيه عام كما في أسماء الأجناس بلا فرق بينهما. هذه نظرية الآخوند الخراساني. الحظ الآلي ينجد الموضوع له، يعني هذا دلالة لا، إذا كان دلالة التزامية، إذا كان دلالة التزامية فهذا لا يعني أن الموضوع له اللفظ في الحروف جزئي،
متى يكون الموضوع له أو المستعمل فيه في الحروف جزئيا وخاصا؟ إذا لوحظ المعنى لوحظ حتى يتحول إلى جزئي وخاص. لا ما يصير دلالة التزامية يعني لاحظنا شيئا آخر، يعني لم نلاحظ المعنى، يعني المعنى اللوحظ فهو جزئي، زين إذا لم نلاحظه فالمعنى كلي. فإذا أردتم أن تجعلوا معنى الحروف جزئيا فلا بد أن تدخلوا خصوصية اللحاظ، وإذا أدخلتموها في الحروف وتحولت إلى جزئية فلا بد أن تدخلوها في الأسماء حتى تتحول إلى جزئية. وبما أنكم لا تدخلونها في الأسماء فتبقى كلية، كذلك لا ندخلها في الحروف فتبقى كلية. بل خصوصية اللحاظ ستكون خارجة عن المعنى الموضوع له اللفظ وعن المستعمل فيه. هذا ما يتوصل إليه الآخون الخراساني. إن قلت إشكال وجواب يأتي. فلنقرأ هذا المقدار. قال وبالجملة، هذا خلاصة لكل المطلب، طبعا لا لخصوص الإشكال الرابع والأخير، لا كل المطلب يريد يلخص إليك الآخون بالخراساني. قال وبالجملة ليس المعنى في كلمة من والاسم الموازي لها وهو لفظ الابتداء مثلا إلا الابتداء. يا ابتداء الابتداء الكلي، يعني ما نقول كلمة ابتداء للابتداء الكلي وكلمة من للابتداء الملحوظ الجزئي، لا لا لا، من والابتداء وضعتها للابتداء الكلي. فكما لا يعتبر في معناه معنى لفظ الابتداء، فكما لا يعتبر في معنى لفظ الابتداء لحاظ الابتداء في نفسه ومستقلا. الواو عطف تفسير، يعني شو يريد يقول الآخر قد تزره؟ يقول فكما أنه في معنى الأسماء ككلمة الابتداء لا نشترط لحاظ الابتداء لحاظا استقلاليا، كذلك في الحروف وكلمة من لا نشترط في الابتداء أن يكون لحاظا آليا، كما هنا لا نشترط اللحاظ الاستقلالي هناك لا نشترط اللحاظ الآلي. فكما لا يعتبر في معنى الاسم وهو لفظ الابتداء لحاظ معناه وهو الابتداء لحاظا استقلاليا في نفسه ومستقلا، كذلك لا يعتبر في معنى كلمة من، لأن احنا حسب المثال قاعد نحكي عن من وكلمة الابتداء أو قول الحروف، لكن احنا نتكلم على من. كذلك لا يعتبر في معنى كلمة من لحاظ الابتداء في غيرها وآلة، أي لا نشترط أن يكون ملحوظا لحاظا آليا. يعني بعبارة شوي أوضح شو نقول؟ كما أن اللحاظ الاستقلالي ليس دخيلا في معاني الأسماء، كذلك اللحاظ الآلي ليس دخيلا في معنى الحروف في المعاني الحرفية. يعني هناك ملازمة كلما كان اللحاظ الآلي دخيلا في المعنى الحرفي فلا بد أن يكون اللحاظ الاستقلالي دخيلا في المعنى الاسمي، والثاني باطل، لأن اللحاظ ليس دخيلا في المعنى الاسمي فلا بد أن يكون اللحاظ ليس دخيلا في المعنى الحرفي. قال وكما لا يكون لحاظه لحاظ الابتداء استقلالا
فيه يعني في الأسماء، كما لا يكون لحاظ الابتداء استقلالا في الأسماء لا يكون موجبا لجزئية المعنى الاسمي، فليكن فليكن اللحاظ الآلي، فليكن اللحاظ الآلي كذلك، يعني غير موجبا للجزئية فيها، يعني في الحروف أو كلمة من، كما أن اللحاظ لا يؤدي إلى صيرورة المعنى الاسمي جزئيا، كذلك اللحاظ الآلي لا يؤدي إلى صيرورة المعنى الحرفي جزئيا. الشيخ الآخون كل هذا الكلام وبالجملة وغيرها وإلى آخره يريد أن يشير إلى هذه الملازمة: إذا أخذ اللحاظ في المعنى الاسمي، إذا أخذ اللحاظ في المعنى الحرفي وصار سببا لجزئيته، فلا بد أن يؤخذ أيضا في المعنى الاسمي ويكون سببا لجزئيته. فإذا لم يؤخذ في المعنى الاسمي ولم يكن سببا لجزئيته فهو لا يؤخذ في المعنى الحرفي ولا يكون سببا لجزئيته، والنتيجة النهائية فالمعنى الحرفي كلي كما أن المعنى الاسمي كلي. إن قلت إذا كانت كلمة من موضوعة لكلمة الابتداء أو عفوا لمفهوم الابتداء الكلي، إذا كانت كلمة من موضوعة لمفهوم الابتداء الكلي، وكلمة الابتداء موضوعة أيضا لمفهوم الابتداء الكلي، فتكون كلمة من موضوعة لنفس المعنى الذي وضعت له كلمة الابتداء، فتكون الكلمتان يا كلمتان من والابتداء مترادفتين، لفظان لمعنى واحد، وحكم المترادفين أنه يجوز إبدال أحدهما مكان الآخر. وعليه يلزم أننا إذا قلنا أو إذا قلت سرت من البصرة، فإذا كانا مترادفين أستطيع أن أحذف كلمة من وأجعل مكانها الابتداء، فأقول سرت الابتداء البصرة، وهذا ما لا يقبل به عربي أو من يعرف العربية، حتى الجملة تكون مضحكة. إذن كيف تقول أيها الآخوند الخراساني بأن كلمة من موضوع للابتداء الكلي؟ بعبارة أخرى نرتب الإشكال على شكل القياس الاستثنائي. لو كانت من موضوعة للابتداء الكلي دون خصوصية اللحاظ الآلي للزمت أن تكون كلمة من والابتداء مترادفتين، ولجاز إبدال أحدهما مكان الأخرى، والتالي باطل، يعني لا يجوز إبدال إحداهما مكان الأخرى، فهما ليستا مترادفتين. إذن القول والمقدم باطل، إذن القول بأن من موضوع للابتداء الكلي باطل، فنظريتك أيها الآخوند الخراساني باطلة، لأنها يترتب عليها تال فاسد، تال لا يلتزم به حتى الآخوند الخراساني. صار واضح الإشكال إن شاء الله؟ نقرأ الإشكال. طيب إن قلت على هذا، يعني شنو على هذا؟
يعني لو قلنا بأن الحروف موضوعة للمعاني الكلية، كلمة من موضوعة للابتداء الكلي دون خصوصية اللحاظ، لم يبق فرق بين الاسم والحرف في المعنى. فكلمة الابتداء التي هي اسم موضوعة للابتداء الكلي، وكلمة من التي هي حرف موضوعة أيضا للابتداء الكلي. ولزم كون مثل كلمة من ولفظ الابتداء سيكونان شنو؟ مترادفين. طبعا لغويا يمكن ما نقول مترادفين، يكون نقول مترادفا، لأن اسم كون مو هو من ولفظ الابتداء حتى يصير اثنين، وإنما مثل، ولزم كون مثل من والابتداء يكون مترادفا أو ترادفا. المثل يكون ترادفا. هو لو شلنا كلمة مثل لصحت العبارة، ولزم كون كلمة من ولفظ الابتداء مترادفين. أما من تخلي كلمة مثل لابد أن تقول هذا المثل صار ترادفا مو مترادفين، لأن المثل مو مترادفين، مفرد مثل مفرد. الأمر سهل. زين إذا كانوا مترادفين وهنا العبارة فيها ركاكة، المفروض نخلي كلمة واو وصح، يعني إذا كانوا مترادفين وصح استعمال كل منهما في موضع الآخر. وهذا الثالث به وهذا تال فاسد، فالمقدم مثله. وهكذا سائر الحروف مع الأسماء الموضوعة لمعانيها، يعني الحروف والأسماء الموازية لها أيضا لابد أن نقول مترادفة، ويجوز إبدال أحدها مكان الآخر، وهو باطل بالضرورة. يا هو الباطل بالضرورة كونها مترادفة وجواز إبدال إحداها مكان الأخرى، هذا أمر باطل بالضرورة. وبالوجدان اللغوي لا نستطيع إبدال كلمة ابتداء مكان من ولا العكس كما هو واضح. يعني إذا كان باطل بالضرورة فلا يجوز الإبدال، فهما ليسا مترادفين. إذا كلمة من لم توضع لنفس المعنى الذي وضعت له كلمة الابتداء. قلت الأخ قدس سره يقول الجواب: الاختلاف بين كلمة من وكلمة الابتداء ليس في المعنى الموضوع له اللفظ، وليس في المعنى المستعمل فيه اللفظ، وإنما الخلاف والاختلاف بينهما في كيفية اللحاظ التي لا علاقة لها لا بالمعنى الموضوع له ولا بالمعنى المستعمل فيه. توضيح ذلك: بعض المعاني كالابتداء له حيثيات ولحاظات متعددة، فتارة يلحظ في نفسه، يعني شنو في نفسه؟ يعني بما هو استقلالا، وتارة يلحظ بما هو آلة لغيره، يعني يلحظ لحاظا آليا. والمستعمل له دواع وأغراض متعددة، فتارة يكون الداعي والغرض للمستعمل غرضه يتعلق بالمعنى
الاستقلالي بما هو لحاظا استقلاليا. وتارة يكون غرضه قد تعلق بمعنى آخر ويجعل هذا المعنى جسرا للوصول إلى ذلك المعنى الآخر، أي يلحظ هذا المعنى لحاظا آليا آلة لغيره. فالأغراض والدواعي للمستعمل مختلفة لواحد مختلفة، قد يكون غرضه استعمال المعنى استقلالا، وقد يكون غرضه متعلق باستعماله ولحاظه آليا. والواقع باعتبار أنه يدرك هذه الدواعي ويدرك هذه الأغراض، فلذلك يجب على الوضع أن يعدد الوضع ويجعل الوضع متعددا حتى يلبي دواعي وأغراض المستعملين. ولذلك الواضع ماذا يقول الواضع: أيها المستعملون، إن كان غرضكم قد تعلق بمفهوم الابتداء الملحوظ لحاظا استقلاليا، فقد وضعت لكم كلمة الابتداء. فكلمة الابتداء موضوعة لمن؟ موضوعة لأي شيء؟ لمفهوم الابتداء، بشرط أن يكون غرض المستعمل متعلق بالابتداء الملحوظ استقلالا. وهذا شرط يشترطه الواضع. قاعد استفصل شوية بالفكرة. يعني الواضع يضع كلمة الابتداء لمفهوم الكلي، لكن يشترط: أيها المستعمل، أنا وضعت لك كلمة الابتداء وجعلتها دالة على الابتداء الكلي، لكن لا تستعملها إلا إذا كنت الداعي لك والغرض لك هو الاستفادة من الابتداء الاستقلالي. زين إذا استعملها في الابتداء الآلي قد وافق شرط الواضع أم خالف شرط الواضع؟ خالف شرط الواضع. وكذلك كلمة من، يقول الواضع: وضعت كلمة من لمفهوم الابتداء الكلي، ولكن بشرط: إذا كان الداعي للمستعمل هو لحاظ الابتداء لحاظا آليا. هذا شرط من قبل الواضع. ومن هنا نفهم عدم جواز استعمال كلمة الابتداء مكان من، وعدم جواز استعمال كلمة من مكان كلمة الابتداء. لماذا لا يجوز؟ لا لأن المعنى الموضوع له اللفظ مختلف، وإنما لأن استعمال كلمة الابتداء مكان من هو مخالفة صريحة لشرط الواضع، وليس لاختلاف في المعنى الموضوع له الله. وكتقريب للفكرة مثلوا لذلك بهذا المثال، قالوا: لو رزق شخص بولد ومن شدة حبه لهذا الولد وضع له اسمين، اسم في النهار واسم في الليل. قال: أسميته في النهار علي وأسميته في الليل أحمد. فهنا وضع واحد أم وضعان؟ وضعان. لأن المعنى واحد لا متعدد، المعنى واحد. فيقول: وضعت كلمة علي
لابني بشرط أن تستعمل كلمة علي نهارا، ووضعت كلمة أحمد لابني نفس المعنى لكن بشرط أن تستعمله ليلا. فالاختلاف هنا أين وقع؟ المعنى الموضوع له اللفظ واحد لكن عملية الوضع تعددت وشرط الوضع تعدد. في مطلبنا كذلك كلمة الابتداء وكلمة من المعنى الموضوع له فيهما واحد وهو كلي الابتداء. كم عملية وضع عندنا؟ عملية وضعنا كلمة الابتداء للابتداء الكلي ووضعنا كلمة من للابتداء الكلي، لكن اشترطنا شرطين إن أردت أن تستعمل كلمة الابتداء في الابتداء الكلي بشرط أن تلحظه لحاظا استقلاليا، ووضع كلمة من للابتداء الكلي لكن بشرط أن تلحظه لحاظا آليا. ومن هنا نفهم أن خصوصية اللحاظ ليست دخيلة في المعنى الموضوع له اللفظ وليست دخيلة في المعنى المستعمل فيه، بل هو شرط لصحة الاستعمال. نفس الاستعمال إذا أردنا أن يكون صحيحا فلا بد أن نلتزم بشرط الواضع. وما هو شرط الواضع؟ هو اللحاظ الآلي واللحاظ الاستقلالي. فاللحاظان الاستقلالي والآلي ليس دخيلين في المعنى الموضوع له اللفظ وليس دخيلين في المعنى المستعمل فيه، وإنما هما شرطان لصحة الاستعمال ويتعلقان بغرض المستعمل لم نستعمل فيه. هذا ما يقوله الآخذ بالخراساني. ولذلك الإشكال السابق يرد أو لا يرد؟ بعد ما تقدر تقول إذا كان موضوعين لمعنى واحد كانا مترادفين ولجاز إبدال أحدهما مكان الآخر، نقول لا، موضوعان لمعنى واحد ولكن لا يجوز إبدال أحدهما مكان الآخر، لأن عملية الإبدال هي مخالفة لشرط الواضع. صار واضح إن شاء الله؟ إذا خالف هذا الاشتراك فهذا يكون عاصيا، ولكن ليس له كان في صحة. لا يكون عاصيا، لا، نحن لا نتكلم في العصيان. نحن لا نتكلم عن قضية العصيان والامتثال. لو خالف شرط الواضع فاستعمل الكلمة بغير واضع فهو استعمال غلط. لابني اسما في الليل واسم في النهار، ولو ناديت ابني باسم أحمد في النهار هذا استعمال غلط لأنه بلا وضع. أنا لم أضع كلمة أحمد لابني في النهار فأنت استعملتها بدون وضع. لا يكون مجاز، لا مو مجاز أصلا، بغير وضع. المجاز هو استعمال اللفظ في معنى آخر غير الذي وضع له لجهة المشابهة بين المعنيين. احنا ما عندنا معنيين حتى معنى مجازي، هو معنى واحد لكن استعملنا لفظا غير اللفظ الذي وضع له. تصرفنا في المعنى عن في اللفظ باللفظ. أما في المجاز اللفظ واحد لكن قصدنا معنى آخر. يعني كلمة أسد تدل على الحيوان المفترس استعملناها في معنى آخر وهو الرجل الشجاع، نفس كلمة أسد. أما هنا لا، لم نتصرف في المعنى هو الولد، لكن بدلنا كلمة مكان كلمة فيكون استعمال بلا وضع. هذا هو المقصود. هذه دعوة من قبل الآخون. لذلك أغلب الباحثين والأصوليين لا يقبلون هذا الكلام من الآخون بالخراساني، يعني كأنه تشعر به شنو فيه مؤونة زائدة يعني. ولذلك يراد أن يكون تحقيق آخر طبعا خارج الكفاية، إن شاء الله يأتيكم في البحث الخارج. طبعا هذا الشرح اللي شرحته إليه هو أكثر الشروح إقناعا
وأكثر التقريبات لهذه العبارة، وإلا أكو تقريبات أخرى ما أنزل الله بها من سلطان. خلينا نقرأ هذا المقدار. قال: قلت الفرق بينهما بين كلمة الابتداء ومن إنما هو في اختصاص كل منهما بوضع خاص، وإن كان الموضوع له، أضيف العبارة، وإن كان المعنى الموضوع له واحدا لكن عمليتان للوضع. لماذا كانت عمليتان للوضع؟ وذلك لأن عملية الوضع فيها شرط، والعملية الثانية فيها شرط آخر، حيث أنه وضع الواضع الاسم، يعني وضع كلمة الابتداء ليراد منه، يعني من الاسم معناه وهو كلي الابتداء بما هو وفي نفسه، يعني في حالة اللحاظ الاستقلالي. يعني أقول وضعت كلمة الابتداء لمعنى الابتداء الكلي بشرط أن تريد من هذه الكلمة اللحاظ الاستقلالي. وضع الحرف ليراد منه، طبعا تقدر تقرأها للمجهول، وضع الاسم ووضع الحرف ليراد منه من الحرف معناه لا كذلك. يعني شنو لا كذلك؟ يعني لا بما هو في نفسه، بل باللحاظ الآلي، بل بما هو حالة لغيره، كما مرت الإشارة إليه غير مرة. فالاختلاف بين الاسم والحرف في الوضع، يعني شنو في الوضع؟ يعني الوضع متعدد. فالاختلاف بين الاسم والحرف في الوضع يكون موجبا لعدم جواز استعمال أحدهما في الموضع الآخر. لماذا؟ لا لأن الموضوع له أو المستعمل فيه مختلف، وإنما الموضوع له والمستعمل فيه واحد، لكن مخالفة لشرط واضح، فيكون استعمالا غلطا، يكون موجبا لعدم جواز استعمال أحدهما في موضع الآخر وإن اتفقا فيما له الوضع. ما له الوضع يعني شنو المقصود؟ يعني المعنى الموضوع له اللفظ، وإن اتفقا في المعنى الموضوع له اللفظ، وإن اتفقا يعني المعنى الموضوع له اللفظ واحد وهو كلي ابتداء، مع ذلك لا يجوز الإبدال لأنه مخالف لشرط واضح. وقد عرفت، تستطيع من هذا التطبيق، وقد عرفت بما لا مزيد عليه أن نحو إرادة المعنى، يعني شنو نحو إرادة المعنى؟ يعني كيفية اللحاظ، يعني الاستقلالية أو الآلية، أن نحو إرادة المعنى الآلية أو الاستقلالية لا يكاد يمكن أن يكون من خصوصياته. خصوصياته لا، المعنى الموضوع له اللفظ. راح يدلك العبارة بشكل أوضح. وقد عرفت بما لا مزيد عليه أن اللحاظ الآلي واللحاظ الاستقلالي لا يكون من خصوصيات المعنى الموضوع له اللفظ ومقومات المعنى الموضوع له اللفظ. أصلا من خصوصياته ولا مقوماته. كمل انت بعد. وكذلك ليس من خصوصيات المعنى المستعمل فيه ولا من مقوماته، وإنما خصوصية اللحاظ الآلي والاستقلالي إنما هي شرط للواضع ليس إلا، ولذلك لا يجوز إبدال إحداهما مكان الأخرى. هذا تمام الكلام عن تحقيق المعنى الحرفي عند الآخوند الخراساني. بعد ذلك ينتقل إلى الجملة الإنشائية والجملة الخبرية. هذا إن شاء الله يأتينا في الدرس القادم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.